do. You know how we do. ملك الأعظمية، دوفن من الأعظمية، motherfucker عاشق خمسة، C4 Group 2012. أثير أثير يوم ناتت أمك، ملك الأعظمية أنا عمك، لك شبيك بس تقمص من تشوف اسمي تنبوعص. هاي ثالث مرة هينك وبالذات أعمي عينك، بس قولي خاتل هسه وينك وربي إلا هسه جيلك. جيب الابن البطة خلي اتس حقه شطه، وينيج ام الحلوة البطة واحط عير بكسها قطع. من يروح من المدرسة اشيل على ظهره جنطه، واني ملتهي ويا ام ابوه الكسها بالمحطه. انا متعجب على ابوه موظف وزارة التعليم، وعنده ابن واحد زمال كلش بهيم، راسه مثلث كالتقسيم يعني غلط بالتصميم، طيزه داخل تعقيم بس يظل زماله غشيم. ربي من شفته تعدى راسنا عالت لجده، حطت عيري كله بطيزه قش ما تنقطعت فيزا، يسخ مني هانا يحب ويموت على طعم الزيب، تلقي صرمه بعض الحيب يعشق زبي مني جيب. تلقيني فوق اختك اني صاع اشتغل كسه حار وبارد، وانت تظل بالشارع شارد حتى لون طيزك جارد، ونيج امك بالكراده حط عير بكسه قلاده، نيج عند خواتك عادة. اثير اثير يوم ناتت امك، ملك الأعظمية أنا عمك، لك شبيك بس تقمص من تشوف اسمي تنبوعص. هاي ثالث مرة هينك وبالذات أعمي عينك، بس قولي خاتل هسه وينك وربي إلا هسه جيلك. جبل ابن القحبة خلى اسمه شوية أدبه، خلى عيني تشب بحقه حتى يلزم راسه شربه. صح زبي تعبان كانوا يخطب مهمة صعبة، بس عادي يا ابن الكلب تنع بسرعة تصفى، تشمر براس بنية وتسبي الأعظمية، ما تدرك وزلم تقول عرضك يومية. من الملك الأعظمية نيا تشمك السكسية، واني لازم اختك عليها ابعصب كسها شوية، تنشب عاشق حتى تسمع عينك قبالي قامت تدمع، ما عرفك الا رجلي تركع وين من اني تشمك وارجع. اسمع يا أثير هذا اخر تحذير، امك القحبة احترفت بكل شي تحت التقدير، وتحمل المصير الا اسويك عصير وافوت عير بصرمك كله وصل للاخير. سموك عاشق البعير لان شكلك فطير وتظل تبقى زمان وابد ما بي خير. يقوم بي ابو بوله تبيع براس بنين رجوله، انت تاكل العير بعرضه وطوله، وصار طيزك بعرض السطوله. اثير اثير يوم ناتت امك، ملك الأعظمية أنا عمك، لك شبيك بس تقمص من تشوف اسمي تنبوعص. هاي ثالث مرة هينك وبالذات أعمي عينك، بس قولي خاتل هسه وينك وربي إلا هسه جيلك. عاشق العير ابن القحبة هذا عرضك طشها صار رابع مرة انهينا كانوا ملك تاج راسك. بيك زود اقمش مايك وانزل بصوتك، لا تشمر وتنبع على بنات العالم، واذا تندق بعد بنات العالم امك هنيجي ابنك حاف. يلا برخ القحبة وعلى شكلك الوسخ.